لدينا جدول يحتوي على أرقام، وكل خلية ملونة بلون مختلف عن الخلية المجاورة. إذا طلبنا أن تتلون هذه الأرقام، يعني الخلية التي تحتوي على اللون الأحمر نريد مجموعها، نلاحظ أنه تم الجمع. ما هي العلاقة التي تم وضعها هنا؟ هي function دالة جديدة. الآن سوف نكتب دالة جديدة تقول الدالة حدد لي اللون أو الخلية التي تحتوي على اللون، ثم حدد لي المجال الذي هو من A3 إلى B7. نحن هنا حددنا ب D4، هذه اسمها الخلية D4 لونها أزرق، وهذا هو المجال. تم هذه الدالة البحث في كل الخلايا، كل خلية تشابه هذا اللون يتم جمعها في الذاكرة، وعندما تلتقي مع خلية ثانية متشابهة تجمع القديمة مع الجديدة ونحصل على الناتج. نلاحظ أن 180 لم يتم جمعها. إذا تم الآن تغيير التنسيق هنا، نلاحظ تم جمع. فإذا ما هي البرمجة الموجودة هنا؟ نلاحظ مع بعض سطر جدا بسيط من الأسطر البرمجي. في البداية function، كلمة function أن MDR هي دالة لها متغير أول ومتغير ثاني. متغير الأول يأخذ خلية، متغير الثاني تأخذ مجال من الخلايا. نقول هنا في الحلقة، هذه الحلقة التي تنفذ هذه الأسطر. في البداية يوجد شرط يقول، طبعا الحلقة تقول أن كل الخلايا إلى أن نصل من هذا المجال، إذا كل الخلايا في هذا المجال الذي تم تحديده. تقول الإف إذا الخلية خلفيتها، الخلية الأولى تعتبر، لأننا سوف نأخذ 1 2 3 إلى أن ننتهي من المجال. الخلية الأولى إذا كانت الخلفية اللون تساوي الA، خلفية الA التي نحن تم تحديدها، فإذا هنا الA هي تأخذ هنا D4، الA تأخذ D4، أما الB تأخذ المجال. فنقول من الفور حلقة تقول كل الخلايا الموجودة في هذا المجال. والإف تقول أن إذا الخلية الأولى من هذا المجال كانت خلفيتها تساوي خلفية الA، تساوي الأزرق، فإذا تبدأ من هنا وهنا وهنا إلى أن تصل إلى هذا المجال. عندما تساويه ماذا تطلب؟ زين تطلب أن تأخذ MDR الدالة الفانكشن، MDR القديمة التي هي لا شيء صفر الآن، زائد قيمة هذه الخلية تأخذ قيمتها. ثم وجدنا، فإذا عندما تعود يوجد بالذاكرة قيمة MDR التي تم تسجيلها سابقا، وتضاف لها القيمة الجديدة، وثم تضاف لها القيمة الجديدة. فإذا الإف تقوم بعملية إضافة وتحسس إذا الخلية التي يقف عليها متساوية للخلفيات تجمع، غير متساوية تذهب إلى النكست وتنتقل إلى الخلية الأخرى إلى أن ترى التوافق وتنتهي البرمجة. لنلاحظ الخطوات البرمجية هنا كيف يتم التنفيذ. سوف نعالج F8 لكي نأخذ سطر سطر. لا تتابع لأن يوجد دالة لها خصوصية أخرى. الآن سوف نعمل على تحريك الفانكشن. نلاحظ
نلاحظ أن هنا أخذت واكتشفت 381 يتم جمع إلى 891 ألف. فإذا انتهت البرمجة هنا، انتهت. سوف نعود ونطلب لكي نلاحظ الأرقام التي تنفذ. الآن نحن غير موجودين ولا في خلية، تم التجاهل، تم اكتشاف 381. فإذا في هذا التطابق تم اكتشاف 381 وثم اكتشف أو تم جمع الخلية التي تحتوي على 438. الآن تم اكتشاف 500 ثم تم اكتشاف آخر خلية، والآن انتهت البرمجة. نلاحظ أن هنا لا يتحقق التوافق، فإذا انتهت البرمجة إلى هذا النقطة. شكرا لمتابعتكم. الفكرة برمجية جميلة جدا وتناسب وتستخدم في عدة مجالات. أرجو أن تنال إعجاب. نلتقي غدا إن شاء الله.